سلام، اليوم جبت لكم recette تاع الكرانطيطا. هذه la recette تاعي، كل واحد يدير كيفاش يديرها. Alors عندنا le sachet تاع رطل هذا، enfin فيه 400 غرام، هو ماهوش لاحق رطل، هما يحسبوا فيه تاع رطل. نديروا له كاس حليب، حبه بيض، كمون، كاس اتاي زيت. والرطل هذا 400 ندير له ريتله ونص تاع ما. نعطيكم astuce تاع الكرانطيطا كيفاش تشد من تحت تمتم باش من الفوق تقعد طرية. Alors عندنا البلاطو تاعنا اللي حنطيبو فيه، هاوليك انا اللي حندير فيه، نحطوه في ال four قبل ما طيبوا الكرانطيطا، حطوه في ال four يسخن très très bien، يسخن مليح مليح. ومن بعد نشوفوا علاش درنا هذه. Alors هنا نحكمو ال sachet تاعنا، نفرغو قبل la farine تاع le pois chiche هذه، ونبداو نديرو فيها les ingrédients الاخرين، parce que الا درتو الماء وبديتو تخلطوا يقعدوا الكعابر فيها. Alors لازم تعاودوا تحلوهم très très bien ب le bras mixeur. هنا كي نبداو ب la farine هي الاولى، ما نتسحقيش نعاودو نديروها بال blender، غير بال fouet برك تتحل très bien، ما تشد كعابر ما والو. Alors نبداو نخلطو فيها، حلوها très très bien غير بالعقل. كما قلت لكم 400 غرام ريتله ونص ماء. هاي تتحل facilement، ما تتكعبرش. كاين اللي يزيدوا لها الفرماج، كاين اللي يزيدوا لها la levure، كاين اللي يديروها كاع بالحليب. انا ما هذه هي الطريقة تاعي، تخرج لي هايلة. انا نزيدوا لها حبه البيض والكاس اتاي تاع الزيت، نزيدو نخلطوهم très bien باش تتحل حبه البيض لداخل. الكمون ما تكتروش بزاف باش ما يطلقش المرارة، كي طيب نزيدو لها من الفوق. هاي لك نص مغرفه صغيرة تاع كمون، ما نكترولهاش بزاف باش ما تطلقناش المرارة. كما قلت لكم الملح ملحوها مليح parce que المسوسه تجي صامته وما كاش كيفاش تزيدوا لها الملح. هاي لك انا درت قيس مغرفه وشوية، مغرفه صغيرة وشوية ملح، نخلطوها. وكاين اللي يخلوها تريح ساعة، كاين اللي يخلوها تريح زوج سوايع. انا ما نخليهاش، انا نطيبها direct وتجيني هايلة. انا le temps لي يسخن البلاطو كما قلت لكم اللي حطيته في ال four نطيب direct، انا jamais خليتها ريحت وتخرج لي normal، ما كاش différence بينها وبين اللي يخلوها تريح. Voilà زدنا الكاس تاع الحليب، خلطوها très bien. دوك نروح نشوف البلاطو تاعي الا سخن، ونقول لكم علاش l'astuce تاع البلاطو علاش نسخنوه. Voilà شوفوا دركا كي نفرغ راهي سخونة، كي نفرغ دير لي une couche من تحت. Alors هادي شوفوا كيفاش لصقت déjà، دير لي هادي la couche التحتانيه. Alors تمتم الكرانطيطا طيب ما طولش، غير تشوفوا الحراف تاعها بداو يشدوا طفوا عليها وشعلوا لها من الفوق. هاي ليك حطيتها انا، غير بداو يحمروا لي، غير شدوا الحراف شعلت عليها من الفوق هكذا، نخليها تزيد تحمر شوية. Et voilà هاي كرانطيطا تاعنا، هاي ليك دوك تشوفوا كيفاش طرية من تحت شاده روحها ومن الفوق طرية. L'astuce هذه كاع في هذيك تاع السنيوه اللي نسخنوها قبل ما نفرغوا فيها. هاي شوفوا هذه هي la recette تاع الكرانطيطا، هذه انا اللي نديرها ونجحت لي. Les ingrédients دوك نخليهم لكم تحت.